يا الربع. مطرف ابن عبد الله ابن الشخير الحرشي العامري، يقال كان مولده في عام بدر أو أحد. هذا التابعي الجليل يذكر عنه أنه كان من الزهاد ومن أوعية العلم، ويذكر عنه من الأقوال التي لها نفع كبير. فمن كلامه رحمه الله أنه قال: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما أصلي الليل وأصبح معجبا بعبادتي. ومن كلامه أيضا الذي يدل على خوفه من الله سبحانه وتعالى يقول: لأن يسألني الله تعالى يوم القيامة ويقول: يا مطرف ألا فعلت كذا، أحب إلي من أن يقول لي: لما فعلت كذا. وأيضا يقول: إن الموت أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. كان يذكر عنه أنه يقول: لقد كاد خوفي من النار يمنعني من سؤال الله الجنة. ومما يذكر عنه أيضا أنه قد أتاه يوم من الأيام أناس لهم اعتقادات باطلة وأرادوه أن يتبعهم على رأيهم، فرد عليهم قائلا: يا هؤلاء، لو كان لي نفسان لبايعتكم بواحدة، فإن كان الذي تقولون حق فقد اتبعتكم بواحدة، وإن كان الذي تقولون باطل فقد ذهبت نفس وبقيت نفس، وإنما معي نفس واحدة فلا أغرر بها. وكان يقول لبعض إخوانه من حسن أدبه: يا أبا فلان، إن كان لك حاجة فلا تكلمني فيها، واكتب حاجتك في رقعة، فإني أكره أن أرى في وجهك ذل السؤال.